اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا هو بسم الله الرحمن الرحيم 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 الله أكبر الله أكبر
اللهم اغفر لي والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لي والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لي والمؤمنين والمؤمنات المؤمنين والمؤمنات سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق هو أنا هو أنا هو أنا هو أنا هو أنا هو هو الله هو